اعطيني المصاري. ها؟ يا ترى مين رح يخسر اليوم؟ ونحط هاي بوجهه. اللي بيوصل لخط النهاية قبل بدون ما يدقر الخطوط الحمر بيربح. نانو بلشي. هون انا وقفت، رح احط دويره انه انا هون وقفت مشان نكمل. يلا هاي اوكي. يا رب بسم الله. يا اخي على الحالة ما موصل بسنة. هلا ليك وانا وين وصلت؟ هدي لسه عم تساوي خطوط صغيرة. خطوطها صغيرة لهدي. ايه والله بسرعة بس. لحظه لحظه، يا هدول هلا بتطلع لي هي الحركه تروح على الخط. هدول ما لنا علاقه، انت وصلتي. بعرف. يا رب صار القلم. يلا هدي انت ما شايفه هلا صرتيها. يلا حلو، صرت تكبري الخطوط. يلا رح اوصل لعندك. رح توصلي، بدك سنه ضوئيه كامله لحتى توصلي لعندي. مسكينة. نعم وصلت عند نقطتك. رح اوصل، ما باقي لي شيء لحتى اوصل. تصطفلي عاد انت. بس هاي طلعي بشيء. ضلي يا رب ما باقي لي شيء. طريقتك. جربي طريق. بلكي بتزبط. هيك هلا ما خسرتي، انت طلعتي فوق. لا ما خسرت. رح اربح. ها رح تنحط على وجهك في الفوليوم. طلعي شلون؟ طلعي. يلا هدي ما باقي لي خط واحد خالص، انا ربحانه. يعني جهزي حالك حبيبتي، لا تعذبي حالك. لا انني احارب لاخر نقطة. قولي انا خسرانه وما بقدر على التحدي. ليه؟ يلا بس ضربه واحده، شوفي ضربه. الله اكبر. هيك انت رحتي لهون خسرتي. استني ما اكبر. اخر ضربه. اختي شفتي لي شي قطتي؟ قطتك بالحمام. اسمعي قلبي بدقة، لو ما كان العمر بقى انت وهمي وكم زقة بقى. هبا يا حرام، بده يحكي مع اهله بس ما عنده تليفون. اعطيه تليفونك يحكي، اعطيه. اول وحده رح تجيب نمله هي الربحانه. نملة؟ ايه نمله، والخسرانه رح تخدم الربحانه لمده اسبوع تشتغل شغل البيت. جاهزين؟ يلا. انا اجيت على مول قريب من البيت لاني عندي خطه كثير حلوه. واخيرا لقيتك. شوفوا العدسه مشان اشوف النمله. نايكو هاي عدسه. خطتي طلعت فاشله، بس عندي خطه ثانيه. نملة والله نملة. هاي لقيت نمله. خلينا نروح عند جبارة. جبارة قال بده نملة. طيب انا يعني بربكن طلعوا كل مكان قديش كبير، انا منين بدي اجيب نمل؟ منين؟ ليكو شو جبت معي؟ جبت سكر، والنمل بيحب السكر. تمام، رح احطه بشي مكان واستنى النمل لحتى يجي. العمى ما في ولا نملة. هلا حطيت لهم سكر بس ما اجت ولا نملة، صار لي نص ساعة بستنى. بس ليكو شو لقيت؟ نملة. صراحة خايفة بس بدها التحدي مشان اربح. يلي اديتكم زماني، نسيوا زماني في ثواني، واللي ضحيت عشانهم ما ضحوش عشاني. وهي نملة جبارة. هي وصلت نانو. هي نملة. شو هي؟ نملة. وهي اجت ام سيف. جابت ام سيف. نانو قبلك. نانو جابت نمله قبلك. هيك بس هاي جبارة نملة ما هي حقيقية. هي انت قلت نملة حقيقية، انا جبت نملة حقيقية. هاد مو حقيقية. نانو ما نسيف وين النمله؟ انت الربحانه. هنا وين راحت؟ جبارة أنا اللي فزت.
والله كان عندي نملة حقيقية. ما في والله. وينه؟ بدك تفرجينا اياها وينه؟ نحن ربحت. مو عدل. طلع الفارة ما أحلاها. اللي رح يخسر رح يكب وجهه كاسة المي. يلا بلشي نانا. اوكي يلا ما طلعتني. بوم بوم بوم. يلا ابتدي. بوم بوم بوم. يلا جاهزة؟ ايه. بما انه انت بلشتي بلشي من عندي. يا ويلي. يلا. امان. اوكي امان. هاي. امان. هاي. امان. هاي هاي. امان. هاي. هاي امان. امان. هاي. هاي امان. هاي. انا بعرف. هاي هاي. كلي الشو؟ كلي. ها؟ بوم. هاي امان. هاي. لا تقولي لي بوم، الله يوفقك. ها. سيف. امان. امان. يا هاي. بوم. اوكي بوم بوم. اوكي هاي. امان. هيك فورا. اختي شفتي لي شي الكلب الصغير؟ لا دوري عليه بهديك الغرفة. طيب ماشي. بابا الله يوفقك لا تهلعني بالبيت. ولك 6 سنين وانت ترسبي بالمدرسه، نزلتي راسي قدام العالم، نلعب البيت ما عاد بدي اشوفك. اختي مشان الله ساعديني ارجع على البيت. لك اختي شلون بدي اساعدك؟ اذا انت بامتحان الابتدائي رسبتي 6 مرات، لك حدا بيرسب 6 مرات؟ اختي هون عليكي انام بالشارع؟ خلص رح افتح لك الباب، بس قدام بابا حاولي تبكي كثير وتوعديه انك رح تنجحي السنه الجاي. ماشي اختي ماشي. خلص ماشي روحي. بابا ولك مين سمح لك تدخليها على البيت؟ بابا بس اعطيها فرصه خليها تحكي. تفضلي. لك احكي شبك. شو بدي احكي؟ لك شو بدك تحكي؟ لك ابكي وعدي السنه الجاي انك تنجحي. ايه تذكرت. بابا السنة الجاي رح انجح. والله لا يوفقك، هيك الواحد ببكي نزلي دموع. ولا منين بدي اجيب الدموع؟ والله يا اختي اذا ما بكيتي رح تنامي بالشارع، حصري حالك وابكي شوي. ماشي. شو عم بتساوي؟ عم ببكي بدموع. والله لا يوفقك، هدول دموع ولا شلالات؟ لك العوا بالبيت، انا ما عاد بدي اشوفكم، العوا. والله لا يوفقك، ضروري اسمع كلامك وادخلك على البيت. مع انه كانت دموعي حقيقية، ليش بابا ما صدق؟ $500 رح تندفن بقلب الرمل، واللي بيلاقيها بياخذها. تفضل خبيهم. يلا بلشوا. انا بلاقي كل شيء هلا الا المصاري، هيك قلبي محسسني. معقول تكون دافنة كثير بعيد؟ فكرتها هي.
صرنا نص ساعة عم ندور وما لقيناهن. جيفارا طالع انت المصاري. شو نسيت وينهم؟ نسي وين المصاري. طب وين بالذات خبيتهم؟ وين بالضبط وين؟ لقينا كل شيء الا المصاري. هذا افشل تحدي بنعمله، ما لقينا المصاري وضلوا بالرمل. ماما ليش ضربتيني؟ ولك ليش هيك عم تاكلي علكي؟ ماما مو انا اللي عم باكل علكه، هذا الهامستر. لازم انا اعرف شو معاها. وانا اعرف شو معاها. طيب نانو الشيء اللي معاكي جماد؟ لا مش جماد. اوكي. هدي الشيء اللي معاكي بالبيت بيكون؟ ايه اوقات. طيب اللي معاكي بتعلق على الحيط؟ لا ما بيتعلق على الحيط. اللي معاكي شيء بيتاكل؟ ايه. اوكي. نانو اللي معاكي حيوان؟ لا انسان. حيوان. عن جد؟ ايه حيوان. اوكي. الشيء اللي معاكي نوع من انواع الفواكه؟ لا. نانو الحيوان اللي معاكي بنربيه بالبيت ولا هو للاكل؟ هلا هو للاكل بس فينا نربيه بالبيت. الشيء اللي معاكي نوع من انواع الخضروات؟ يب. طيب نانو الشيء اللي معاكي هو بيعيش على اليابسة ولا بيعيش بالمي؟ هلا اوقات بيعيش بالمي واوقات بيعيش باليابسه. لا اله الا الله، اوقات هيك واوقات هيك، ما عم تعطيني جواب صريح. والله طيب. اوقات بيعيش بالمي واوقات بيعيش باليابسه. يعني برمائي. بر. اوكي. برمائي. اوكي. اوكي. شو لون الشيء اللي معاكي؟ اللي معاي من تحت اسود ومن فوق اخضر. عرفت. بنجان. استني نانو. شو استنى هدي خسرتي. عندي سؤال بقى، سؤال لإلي، اذا ما حزرته او ما عرفت شو بايدك هذاك الوقت انت ربحانه. تفضلي. يلا نانو كم اجر عنده الحيوان اللي بايدك؟ كم اجر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. عرفت شو معاكي؟ 5 دجاجات. 5 دجاجات؟ صح انا صح. انا ربحت. خلصنا. شكرا دكتور، تفضل. ما شاء الله. اللي بعده. نو. اليوم رح نحكي 4 لغات، اللغة التركية واللغة الكردية والانجليزيه والالمانيه. وهلا رح نبلش باللغة التركية. Nasıl? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim, çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum. Nereden o Türkçe öğrendin? Ben mi? Evet. Ben Türkçe çok biliyorum çünkü بتعرف اقولها. وهلا اللغه الكرديه. تجمن حزدك ايه؟ خدك نادي الراوي. خيره. نادي خوكمنا. اشتي حزدكم. خدك تشكرمانجي حدك. اري ماري من كرمانجة. وهلا دور اللغة الألمانية. هامبورغ. هامبورغ؟ مدينه المانيه. Can you Deutsch sprechen? Ja. Ja, ja, ich kann was gut sprechen. Ja, ich kann Deutsch sprechen.
وهلا دور اللغة الإنجليزية، احكي لي نكتب الإنجليزي. زدورز بنانا. كتبوا لنا تحت بالتعليقات أي لغة حابين نجربها كمان، واكتبوا لنا كمان إذا حكينا اللغات صح أو لا. ما أظن صح بس ماشي الحال. يا الله جزداني، يا الله جزداني ضاع المصاري، ضاع الجزدان، يا الله وين راح؟ خير أخي في شيء؟ ضيعت الجزدان وفيه مصاري. شقد فيه مصاري؟ $1000. والله تزنقلنا. يا الله شلون بدي ارجع البيت انا هلا، شلون بدي ارجع البيت؟ بكلفك اجر الطريق. $100. اختي مبين عليه ابن حلال، حرام اعطيه $100. معك حق. عن جد شكرا كثير، ما بعرف كيف بدي اشكركم، شكرا كثير، شكرا شكرا شكرا. هذا راح بسرعة بيطلع لي $500 ولك $500 هاتي. العمى ضحك علينا. شو عم تساوي؟ عم باكل شيبس بابا. في حدا بياكل شيبس هيك؟ ايه بابا هيك أطيب الشيبس. انت شوف لي ابنك. ابني شو عم تساوي؟ عم بشرب كولا. وليش هيك عم تشرب الكولا؟ ليش انت ما بتعرف انه الكولا هيك اطيب؟ ومن اللي عمل وجهي؟ وانت كمان ومن اللي عمل وجهي لك؟ يلا! لك العمى عجي صاير مقتفه. بابا ماما. والله طلع معاكم حق. هذيك اطيب. نانو حيوان بحرف الراء. حرف الراء. 1 2 3. ما في حيوان بحرف الراء، انت استعجلتي. قلبي يلا. طيب حيوان بحرف الراء، يلا. راكون. ايزي سهلة. طيب دولة بحرف الميم. مصر مصر مصر. مصر. يلا. اعطيني دولة بحرف الضاد. أبو ظبي. أبو ظبي. اوكي. لحظة، أبو ظبي هي مي دولة، هي عاصمة الإمارات، مي دولة وبعدين بتبلش بالآ مو بالظا. أبو ظبي. يلا. طيب اسم بحرف التاء. 1 تمارا. 2. دولة بحرف العين. 1 2 3. سهلة، العراق. لا العراق، هديك ألف. ألف. يا جماعة بنقال عراق ولا العراق؟ عادي فينك تقولي يا العراق وفي عراق كمان. دولة بحرف الثاء. ثاء. 1 2 3. سوريا. سوريا. ما في بحرف الثاء هدي. دولة عربية بحرف الفاء. 1 فلسطين. فلسطين. دولة عربية بحرف السين. 1 2 3. بدي اقول سوريا اصلا. 1 2 3. اسم بنت بحرف الباء. باء. اي بتقول. باء. بتقول هيك هي عم تساوي. حيوان بحرف القاف. 1 2 3. قمل. القمل مو حيوان. اسم ولد بحرف الراء. إيراني. 1 2 3. لك ما سألتيني. ما سألتني شو 1 2 3. لا انا بسألك. عمو والله ما عاد اسرق شيء، الله يوفقك سامحني، الله يوفقك. ولك شو سامحني ما سامحني، انا حرامي مثلك. اسمعي انت خدي السكوتر وانا باخذ البسكليت. من مال الله يا محسنين، من مال الله يا محسنين. جوعان؟ ايه روح اشتري اكل وكل. استنى، ما معك مصاري صح؟ ما معي مصاري. طيب روح اشتغل. حرامي. بدك مساعدة؟ ايه. اتصلي بالشرطة. بتعرفوا هاي البيضة حقها $4 بس إذا عدلنا عليها بنبيعها ب $90. $90؟ $90. يعني إذا قدرنا نعمل 100 وحدة باليوم ضرب 90 ب 30 يساوي $270,000 بالشهر. هلا هيك خالص؟ لا هلا لازم نحطها ببيت البوظ 1.5 ساعة. قومي. وهلا هيك جاهزة. وبعدين
وهيك صارت معانا صمدية، فينا يحطوها العالم بالبيت، فينا يحطوها على الطاولة، ولازم يعطوني أنا هلأ براءة اختراع. بتعرفوا شو؟ لازم يعطوها حكم مؤبد على الاختراع. بربك طلع عليها ما أحلاها. جا بالي اشوفها بعد ما تدوب. وين ما كنت أنا فيني أشحن لك إياها ب$90 بس. ليش تعذبي حالك؟ حطيها امازون والعالم تطلبها. هي لهلا مصدقة انه انا عن جد هي بدي ابيعها، هي شفتها على تيك توك وحبيت اني اجربها، هي تجربة ليكم احلاها. هي تجربة. انا صورت فيديو وانا صورت فيديو. $400 جبارة. 200 من امسك و200 من نانو، الفيديو اللي بضحكني رح ياخذ ال 400. جبارة بلش بالفيديو اللي عندي. كيف حبة البطاطا بتشوفنا. الصراحة ما بيضحك. شو ما بيضحك يعني؟ ما بيضحك. فوت تفرج على الفيديو اللي عندي اكيد رح يضحكك. تكنولوجيا كمان ما بيضحك. شلون يعني ما بيضحك؟ يعني ما ضحكني طب شوي صغيرة هيك ولو ضحكك ابتسامة. اي فيديو؟ ولا فيديو صراحة، يعني ما عادي انت يعني. غشاش. يا سيدي غشاش، مبينه غشاش. كتبونا تحت بالتعليقات، فيديو اللي عندنا انا بضحك اكثر ولا الفيديو اللي عندي؟ اللي عندي اكيد. لا اللي عندي. أنا ما ضحكني الصراحة. رح يضحكك انا متاكده. انت غشاش. صري على قطتي حلوة؟ ماما انا عم بموت، انا كثير ميلة حابة اغير شي بحياتي. معناتها قومي اجلي الجليات بالمطبخ. حياتي بقت أجمل بكتير، أنا حسيت فعلا بالتغيير. الخسران رح ينكب عليه سطل المي. اللي بيطلع له رقم 3 رح يخسر. هذا ورقه مقص. يا رب مو 3، يا رب مو 3، يا رب مو 3. 5 يا رب 3 6 يا رب 3 2 يا رب. والله العظيم لو لعبت يا زهر وتبدلت لحوار. الآن سوف ننفذ الحكم. جاهزة؟ استني. شو؟ في مجال تسامحيني؟ هلا أنت لو مكاني بتسامحيني؟ إيه. قولي والله. ما بدي احلف، حرام الواحد يحلف. يا كذابة. لا عجبك؟ اعطيني قدها. بابا انت بتعرف بلغة العصافير؟ لا، لكن شلون عرفت؟ لأنه آخر سيجارة وأنتوا أخذتوها. لأن اليوم التحدي صعب. $2000 للي بيربح. شو رأيك بسيف؟ جاهزة. مليانة فاضية، مليانة فاضية، مليانة فاضية. اوكي. طيب اوكي، بنشيل هي بنبدلها. انا حركت كاستين، بس انتوا لازم تحركوا كاسة واحدة حتى تصير مليانة فاضية، مليانة فاضية هيك وبالترتيب. كاسة جبارة؟ كاسة واحدة بتحركوا. كاسة ما بتصير بحياتها بكاسة. ما بتصير. انا ما كنت اعطيتكم $2000 جائزة. سهلة هي، هاي اذا تفكروا فيها. أنا بعرف. بقول لك إيه. هيك. ايه وين وحدة مليانة وحدة فاضية وحدة لا مليانة؟ غلط غلط. يلا نحن عندك. عادي احرك هدول صح؟ حركي. حركي بس بس كاسة واحدة. ايه يا الله بحياتها ما رح تصير كاسة واحدة، بس رح اجرب. لكن أنا أشرف الفراغ اللي ما هاي هون. هي اللي عم بقول لكم عنها انا. رح يضل في فراغ. حاج أنت كمان جربتي لا بس عم بشوف. طيب شو هي يعني بحركة واحدة؟ ما بعرف، بعمرها ما بتصير بحركة واحدة. أنا عرفت. هو إلها حل؟ أنا عرفت يا سيدي، أنا عرفت. يا هذا هو حله؟ اقسم بالله هذا الزلمه غشاش. بعد ما ربحت ليك وشو عمل؟ ياي
يا هي طالي لي كليب ما احلاهن. رح اخذ لهم صورة. حسرة شبابك يا مشا، روح زايم الحارة. ولك حاج، حاج هو مسلسل حاج. يا ابو شاب، لك ليش بدت يا ابو شاب ليش؟ ولك مين يستلم الحارة من بعدك ليش بدت؟